هنايا الاخوان غادي نخرج من الدار باش نتحرك لواحد الموسم اللي كاين في واحد المنطقه. السلام عليكم الاخوان، اليوم غادي نمشي لواحد الموسم في واحد المنطقه. ان شاء الله غادي نحاول نوريكم بزاف ديال les étapes. المهم بقاو معنا. وهذا هو الجبل اللي طلعت ليه من قبل. الاخوان حنا خرجنا لواحد ال chantier، ما كاينش هنا الطاكسيات، غادي نشوفوا شي خطه اللي غادي تدينا لديك المنطقه. المهم منطقة بعيدة شويه. هنايا كنتسنى في شي طاكسي ولا خطاف. جا الطاكسي وكاين 10 كيلومتر تقريبا لديك المنطقه. واخيرا وصلنا لمنطقه واولا، لقينا الصربات باقيين ما تحركوا، وهنايا كيوجدوا لواحد السهرة في الليل، حيت اليوم النهار الاول في الموسم كيكون تحرك شويه. المهم غنشارك معكم كاع اللي غادي يبان، اي حاجة بانت لي غنشاركها معكم. مع كيدخلوا الصربات ديال الخيل، اول حاجة كيديروها هي التحيه. النهار الاول في الموسم مازال ما عمر، وفي هذه اللحظة بدا كيعمر الموسم، والطبوريضه حتى هي غتبدا. هادو غيطلقوا. لا هادشي هربان صراحة، دقة معتبرة. ونعرضت عندنا واحد الصربة، شربنا معاهم اتاي وكذا. المهم تحياتي لهم، تحياتي لجميع الصربات المغربية، والصراحة عرضت عندنا الصربة، تحياتي لهم. تحياتي لولاد عزوز وتحية لطاطيش ومصطفى. كاملين كاملين. كاملين بغيتكم تعطوني الراي ديالكم في كومونتيرات وتكتبوا لي كي جاتكم هاد الصربه، ونتلاقاو في فيديو جديد او vlog جديد.